ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في قناة شهيوات ماما نونة. اليوم ان شاء الله غادي نحضروا واحد البسبوسة بالنكهة ديال الحامض اللي كتجي رائعة، والنكهة ما نقولش لكم. نبداو ان شاء الله بالمقادير. عندنا 3 ديال البيضات، كاس مع مرش ديال سنيدة، 2 كيسان عنبة ديال سميدة رقيقة، واحد الكاس لاروب ديال دقيق الفرص الحلويات، كاس ديال الحليب، كاس مع مرش ديال الزيت، واحد تقريبا 4 كاس ديال العنبة لان هذا كاس صغير ديال عصير ديال الحامض، واحد ياغورت طبيعي، عندنا قشور ديال الحامض مع قبيصه ديال الملحه، واحد ساشي ديال الخماره من وزن 8 غرام، وساشي ديال الفاني. هادو هما المقادير اللي كاينين. نبداو ان شاء الله. بسم الله. بالنسبه للسيرو باش غادي نسقيو هذيك البسبوسه،
عندنا كاس ديال الماء مع كاس لاروب ديال سنيده وشويه من العصير ديال الحامض. غادي نردهم فوق البوطه يطيبوا تقريبا واحد 5 دقائق او 10 دقائق، لان ما بغيتهمش باش يبرد السيرو مزيان. ملي نخرجوا البسبوسه وهي سخونه يكون السيرو ديك الساعه برد. صافي انا غادي نردهم تقريبا واحد 5 دقائق حتى ل 10 دقائق ونطفي عليه. صافي ها هي ديالنا، ها هي الحرشه ديالنا بعد ما خرجتها من الفران. غادي نحاول نثقبها مزيان باش نسقيها. نثقبها مزيان صافي نحاول نسقيها مزيان. ضروري نطيبوا السقوه هي الاولى باش تبرد، كي نخرجوها هي سخونه نسقيوها. باش ما تسقات هي راه مزيان. نبدا نصافي عليها. صافي غادي ندهنها بشويه ديال الكونفيتير. ما غاديش نقطعها لكم باش تشوفوها من الداخل، حيت غادا نمشي بها عند الناس غير انا بغيت نديرها نديها معايا، بغيت نشاركها معكم. صافي وغادي ندير عليها اللوز الفيلي. جربوها راه كتجي لذيذه وما فيهاش بزاف المقادير، يعني بسيطه. هذه هي البسبوسه ديالنا. كنتمنى تعجبكم وتجربوها، تردوا عليا في الكومونتير ديالكم، وما تنسونيش في لي لايك ديالكم. وكنتمنى لكم فرجة ممتعة، وشكرا لكم على المتابعة، والى اللقاء في الفيديو القادم ان شاء الله بحول الله.